أهلا وسهلا ومرحبا بكم أخواتي الكريمات إخواني الكرام في فيديو جديد. منذ العصور القديمة كانت البشرية تعتمد على نظام المقايضة في التبادل التجاري، فالإنسان الأول لم يكن يمتلك نقودا كما نعرفها اليوم. كان التبادل يتم عن طريق إعطاء شيء مقابل شيء آخر. وعلى مر العصور تطور هذا النظام ليصبح أكثر تعقيدا. وصلنا إلى العملات التي نقوم باستخدامها الآن، ولكن هل فكرتم يوما في أن المقايضة ما زالت في عصرنا الحالي ليست في شكل حبوب أو الأسماك، ولكن في شكل العملات الرقمية الجديدة؟ نعود بالزمن إلى العصور القديمة، حيث كانت الحروب الاقتصادية جزءا لا يتجزأ من صراع الأقوياء. ففي تلك الأزمنة كان الاقتصاد هو عصب القوة، فكلما كانت الإمبراطورية تسيطر على التجارة كانت هي القوة الحقيقية التي تفرض إراداتها على العالم. وهنا نحن اليوم في عصر آخر من التاريخ نرى نفس الأمر يحدث، ولكن هذه المرة الساحة ليست في الأراضي العميقة أو البحار، بل في الأسواق المالية. وفي السنوات الأخيرة إخواني الكرام زادت التوترات بين القوى الكبرى في العالم، تزايدت الحروب التجارية بشكل غير مسبوق، والولايات المتحدة كانت في طليعة هذه الحروب وتحاول الحفاظ على هيمنتها وهيمنة على الاقتصاد العالمي. ولكن في الوقت نفسه يظهر لاعبون جدد مثل الصين وروسيا الذين يسعون جاهدين لتغيير موازين القوى. ومن هنا يصبح السؤال: من سيكون له السيطرة على الاقتصاد العالمي الجديد؟ إذا يا إخواني الكرام، إن من يسيطر على الاقتصاد يمتلك القوة، ونحن نعلم جميعا أن من يملك القوة يمكنه فرض إرادته. والآن نحن أمام مرحلة قد تشهد إعادة تشكيل الأقطاب الاقتصادية، والتحدي الذي يواجهنا هو أنه لا يمكن لأي دولة بمفردها أن تسيطر على الاقتصاد العالمي. ونحن نعيش في عالم متعدد الأقطاب، وفي قلب هذا التحول نحن نجد أن الحروب العسكرية قد تصبح جزءا من هذه الصراعات الاقتصادية. فالحروب الاقتصادية تترافق دائما مع تهديدات عسكرية، حيث يسعى كل طرف إلى فرض سيطرته على الأسواق العالمية. بينما تتصاعد إخواني الكرام التوترات، تبرز مشروعات أو مشاريع مثل بينيتورك التي قد تكون هي الحل. إذن كيف إخواني الكرام؟ دعونا نوضح ذلك بشكل أعمق. تخيلوا معي أن العالم على وشك الخروج من عنق الزجاجة، والحروب تضع أوزارها والدخان يهمد، ويبدأ ببناء النظام الاقتصادي الجديد. في هذا النظام لا مكان للعملات التقليدية إخواني الكرام، التي لا طالما كانت أداة للهيمنة. إننا أمام حقبة جديدة، حقبة تتحكم فيها العملات الرقمية. وها هنا يأتي دور مشروع البينيتورك الذي يمثل بداية فجر جديد في النظام الاقتصادي. إن البينيتورك إخواني الكرام ليس مجرد مشروع ليس مجرد عملة رقمية، بل هو نظام بيئي جديد يعتمد على قوة المجتمع ويدعم التجارة اللامركزية. وإنه نظام قائم على تبادل القيمة بطريقة أكثر عدلا، بعيدا عن الهيمنة التي لا طالما فرضتها الأنظمة المالية التقليدية. وفي هذا العالم الجديد سيكون لدينا القدرة على التخلص من القيود التي فرضتها الأنظمة القديمة. في مرحلة ما بعد أن تضع الحروب الاقتصادية أوزارها، سنحتاج إلى نظام يعيد توزيع القوى ويضع الجميع على قدم المساواة. وهذا بالضبط ما يقدمه مشروع البينيتورك.
هذه المنصة أو هذا المشروع لا يسعى فقط لإحداث ثورة في طريقة التفكير حول المال، بل تهدف إلى إنشاء مجتمع اقتصادي جديد حيث يمكن للجميع أن يكونوا جزءا من النظام المالي. وهذا هو نوع النظام الذي نحتاجه في هذا الوقت إخواني الكرام. ومن خلال الاعتماد على البينيتورك يصبح من الممكن الوصول إلى اقتصاد مفتوح وشفاف يتيح لنا جميعا أن نكون جزءا من بناء هذا النظام الاقتصادي الجديد. البينيتورك ليس فقط مشروعا تقنيا، بل هو تغيير جذري في طريقة تفكيرنا حول المال والاقتصاد. والمثير في الأمر أن هذا التغيير ليس بعيدا، بل هو في متناول أيدينا الآن، تماما كما كان البشر في العصور القديمة يتبادلون السلع والموارد عبر المقايضة، فإننا اليوم نعيش في عالم يتسم بتبادل قيم رقمية. والبينيتورك يقدم لنا مبدأ المقايضة في قالب جديد، بدلا من المقايضة بين السلع الملموسة. نحن الآن إخواني الكرام بصدد مقايضة القيم الرقمية التي تعتمد على الشبكات الاجتماعية والتفاعل المجتمعي. في هذا النظام تصبح القيمة الرقمية هي الأداة التي تربطنا ببعضنا البعض، وهو ما يجعل البينيتورك أكثر من مجرد عملة، بل هو نظام يعزز من العلاقات الاجتماعية والاقتصادية. وفي الختام إخواني الكرام أقول لكم إن ما نحن فيه اليوم ليس مجرد مرحلة من تاريخنا، بل هو تحول سيغير شكل العالم كما نعرفه. ونحن الآن في قلب هذا التحول، حيث يتشكل النظام المالي الجديد وتبدأ القوى الكبرى في إعادة ترتيب أوراقها. وفي هذا النظام الجديد سيكون البينيتورك هو الرابط الذي يربط بين الناس ويخلق فرصا اقتصادية جديدة. إذا كنت ترغب في أن تكون جزءا من هذا التحول، لا تنتظر الفرصة بل اغتنمها الآن. البينيتورك هو المستقبل، ونحن في هذا الفيديو عرضنا لك بداية الطريق. شكرا لمتابعتكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لمتابعة كل جديد. والمستقبل أمامنا ونحن جزءا من هذا التغيير الكبير. إذن إخواني الكرام، نلتقي في فيديو آخر، وإلى اللقاء.